السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. غبرت عليكم شويه، شحال هادي ما حطيت لكم حتى شي فيديو. صراحة اخر فيديو كنت حطيته كنت عيانه وكنت مريضه، تنظن راه كان باين في التصوير الفيديو. المهم اليوم ان شاء الله الحمد لله مزيانه، صحيحتي مزيانه الحمد لله على كل حال. المهم اليوم جيتكم في هذا الفيديو بكل حيوية ونشاط. كنت كنخمل انا، فوق ما غادي نهضر معاك اختي نقول كنت كنخمل. انا ملي كنكون كنخمل عاد كيبانوا ليا الماسكات، حيت ملي كنعيا وكنجري هنا ونجري لهيه ونعرق عاد كيبانوا ليا الماسكات. خصني ضروري ملي كنسالي الدار ونخمل ونسالي ونقي داري عاد كيعجبني انني نتهلا هنايا في راسي وندير الماسكات. من انايا راكم عارفين البنات اللي كيعانيو من البسمات الواسعة، كنعرفوا حنايا البنات اللي كيكونوا يعني متقدمين شوية، يلاه شوية بدينا كندخلوا في الشيخوخة كيبقاو يتحلوا لنا البسمات الواسعة. بهاد البسمات الواسعة البنات بزاف صعوبة انك باش تحيديها، صعوبة باش انك تحيديها من الوجه ديالك، ولكن تقدري تحاربيها بهاد الماسكات قبل ما تكثر وتكثر. الطريقة اللي غادي نوريك اليوم زوينة بزاف. هاد الماسك هذا اللي غادي نديرو معكم اليوم صراحة واعر وزوين بزاف. كنديرو انايا، كنديرو فوقاش كنديرو ملي كنكون عرقانه، ملي كنكون كنقضي الشغل. كنعرفوا ملي كنكونوا كنقضيو الشغل كيتحلوا البسامات ديال الوجه وكيكونوا كيخرج هذاك الليدام اللي كيكون في البشرة. كنعرفوا حنا الوجه الدوني هو اللي كيكون كيخرج هاد البسامات اللي كيحل البسامات ديال البشرة ديال الوجه ديالنا. ملي كنكونوا كنقضيو الشغل ولا كنديروا شي حركة ولا خارجين ولا تمشينا ولا هذا، كنكونوا عرقانين وكنكونوا عرقانين. قبل ما تبرد اختي ديري هذا الماسك اللي غادي نعطيك، قبل ما تبردي وانك تحيدي تغسلي وجهك ديري هذا الماسك هذا اختي باش تحاربي هاد البسمات الواسعة في الوجه ديالك. المهم خليكم اختي مع الفيديو، غادي ندوز للمقادير ديال هاد الوصفة هادي. خطيرة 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 البنات، انا كما قلت لكم كنديرها ديما لوجهي. المهم خليكم البنات مع الفيديو، كنتمنى انكم اللي دخلات جديدة في القناة ديالي تخلي لي لايك واشتراك فضلا وليس امرا، اللي الا بغيتي وبخاطرك اختي اللي بغيتي. المهم اختي خليكم مع الفيديو ندوزو للوصفه. هنا كما قلت لك اختي عندي هنا الشاي الاخضر او اتاي، كنعرفوا المنافع ديال اتاي. وهنا عندي الماء ديال الورد اللي مقطر باليد البنات. ديما كنقول لكم الوصفات يكونوا داكشي bio، يكون اي حاجة تكون يعني داير شي حاجة ديال الدار. هنا عندي الماء ديال الورد اللي مقطر بقطره بقطره. انا هذا كان يعني كنت شريته من واحد السيدة ملي كنت في المغرب، كنت شريته وكنستعملوه هكايا في الوصفات ديالي اللي كندير انايا لوجهي. ها انتم شفتوا راني كنستعمل، كانت هذه عندي عامرة، كنستعملو هكايا بالماسكات. اي ماسك كنديرو لوجهي كنخلط به هذا الماء ديال الورد وكنديرو. وهنا عندي الياغوت طبيعي البنات، يكون طبيعي صافي. هذه هي الوصفة اختي. تقدري بلاصة الورد تقدري ديري الحامض، اللي ما عندهاش الحساسية من الحامض تقدر تستعمل الحامض صافي. هنا كما قلت لكم هنا عندي الشاي اخضر، وغادي نزيد كذلك معلقه ديال الماء الورد، نزيد شوية. الله على ريحه فيه، الله يا ربي تفتح القلب. وهنايا الياغوت صافي، غادي ندير هاد الياغوت هكا نخلط اختي. وصفه ساهله تقدري تعالجي بها المسامات ديال البشرة ديال الوجه ديالك. نزيد شوية خصك تتبعي هذا الماسك يوميا البنات، يوميا انك ديري هذا الماسك الا بغيتي تحاربي البسمات الواسعة. صافي اختي، دابا خلطتو، غادي ندوز نديرو لوجهي. من بعد اختي ما خلطتو بحال هكا، غادي ندوز اختي نديرو لوجهي. غادي ندير هاد البلايص اللي كيكونوا فيهم اكثرية، كيكون هنايا البسمات الواسعة، وكيكون في النيف، كيكون في هنايا كذلك فوق العين. حنا غادي نديرو هذا هكا، غادي ندير هكا. حاولي انك تلصقيه مزيان البنات. هو نقول لك اختي داومي هذا الماسك، راه ماشي غير نهار ولا يومين. هذا الماسك خصك تتبعيه تقريبا شهر كامل يلاه تلقاي النتيجة ديالو. صافي هكا اختي كما وريتكم، هذه هي الطريقة اللي غادي ديري بها الماسك. صافي كنكون هكايا وصلت لنهاية الفيديو. كنتمنى اختي ينال الاعجاب ديالك. البنات الجداد القدام اللي دخلوا عندي الفيديو، نتمنى تشاركوا في القناة، تخليو like و commentaire. مع السلامة.